إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده سبحان الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان من رفع السماء بلا عمد سبحان من بسط الأرض على ماء الجمد سبحان من قسم الأرزاق ولم ينس أحد سبحانه وتعالى سبحان الله سبحان ربي العظيم سبحان ربي الكريم سبحان ربي الحليم سبحان من هو بحال العباد عليم سبحانه وتعالى سبحان الله عفوك ورضاك وحسن لقاك يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وجد علينا يا كريم بالخيرات والنعم يا ربنا بك نستعين يا ربنا لك مؤمنين يا ربنا بك آمنين يا ربنا لك طائعين يا ربنا بك مسلمين يا ربنا لك خاضعين يا ربنا لك خاشعين أمنا يا ربنا في أوطاننا اللهم اجعل بلدنا خيرا أمانا سلاما وسائر بلاد المسلمين يا رب يا كريم يا حليم يا مرحبا شهر رمضان مرحبا شهر القرآن مرحبا
شهر الغفران، مرحبا شهر الحسنات، مرحبا شهر الخيرات، مرحبا شهر الحسنات، مرحبا شهر الخيرات. يا ربنا تقبل صيامنا، يا ربنا تقبل قيامنا، يا ربنا تقبل صلاتنا، يا رب. رمضان شهر الصيام، رمضان شهر التراويح، رمضان شهر التسابيح، شهر تفرح فيه القلوب. يا ربنا هيئ لنا من أمرنا رشدا، يا ربنا تقبل سائر أعمالنا، يا الله. النبي محمد صلوا عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه.